بالمناسبة الاخوان، راضي اللي رانا مصيفطو المخزن المغربي مشى غير باش يفضحكم تما ويدير لنا live ونتفرجوا في داك الشيء. انا تنقول لكم راه حنا اللي مصيفطينو، قلنا له سير صورنا ديرنا live نشوفوا الواقع. شكرا خويا الراضي الليلي، تبارك الله عليك، برافو، خدمة نقية دار، كنشجعك والله. الا هذا حنا راه حنا صيفطناه خدمنا به l'affaire، الله يجعل البركة. شكرا بزاف اخويا، قدمتي الرسالة. صحفي استسقائي، والصحفيين الاستسقائيين في العالم كلهم كيتشدوا بطبيعة الحال. صحفي استسقائي دار اللازم اللي عليه، مشى صورنا الواقع بطبيعة الحال. الله يكون معاه، الله يكون معاه، الله يكون معاه. بالمناسبة ولكن راه دا الفلوس، والمخزن راه مصيفطو بالفلوس، مالو زعما واش داك اللايفات راه خصو يبين لنا الحقيقة. وهذا هو القالب اللي دار النظام الجزائري، دخل بلا ما يعيقوا به، تقوا فيه. شي النظام الجزائري اش كنقول لكم، تقوا في الراضي الليلي، ولكن دار لهم خدمة. برافو مغيزه، مغيزه خير الراضي الليلي، برافو عليك، برافو عليك. مشاو ورانا لاس فيغاس. شتو ما عندي ما ندير لكم اخويا. حبيبي ابن الشهداء، ابن الشهداء، ودابا المشكلة هو انه حتى داك اللي كان accompagné، داك اللي كان غادي معاه بوكاسكيطه، ما عاقوش به، لانه والله الا ذكي، شي غادي اللي راه ذكي، راه كان في مؤسسة ديال الدولة صاحبي، وانتم الدولة الجزائرية تخشوا فيه. خدمنا لكم، طرزنا لكم فيلم واعر. حتى هو فين كان غير كان كيقدم يعني l'activité royale. واش نتوما كتيقوا وتقشوا زعما، تقشوا يا اخي. السيد واش دابا بالله عليكم واحد كيقدم l'activité royale ودوز الدكاكه على النظام الجزائري في الاخبار تيقول دشنا صاحب الجلاله، والدولة الجزائرية تقت فيه ومشاو دار لهم هذا الفيلم هذا، طرز لهم فيلم واعر. السلام عليكم السي انير. السلام عليكم اخويا رضوان، كي داير لاباس؟ تحياتي اخويا، تحياتي، تحياتي. هذا باش تعرف بان المغاربة والنظام المغربي نظام واعر وكيخدم بذكاء و professionnalisme، وهذا يدل على النظام الجزائري كيف بانه نظام لا خبره لا ثقافة لا niveau. خدمناهم خدمة ديال هوليوود باش يتعلموا شنو هو الهوليوود والبوليود. هذا le Maroc، هذا le Maroc، هذا فيلم مغربي، هذا باخراج صاحب الجلاله نصره الله محمد السادس. لا نقول عبد صاحب الجلاله. لا المهم ما عليناش، كاعنا مغاربة، بانا هذاك. نرجع مارشاري. المهم بدينا نرجع لك واحد الحاجة، اش كتسنى من واحد النظام اللي الشعب ديالو كيدير اللي حاكمو واحد هو fonctionnaire قبل ما تكون كاع الجزائر، هو fonctionnaire من 1961. خاص تعرف بان تبون كان هو maire، كان maire في 1961، كان رئيس بلديه، فهمتيني؟ واش هذا قالب الدار واعر النظام الجزائري ديال الراضي الليلي ولا ماشي قالب واعر؟ هذا قالب هذا انا براسي وتخلعت، انا براسي وقلت واو نحن واعرين حتى لهاد الدرجة. وخصك تضامن معاه زعما. انا نتضامن معاه، نتضامن معاه ماديا معنويا اللي بغى. مغربي خونا مغربي يا صاحبي. bien sûr خونا مغربي، ما عمرنا نفرطوا فيه. وشوف المغرب تبقى لاصقه ليه في الدهر حتى اليوم يبعثون، ما عنده كيفاش يتفرق. عرفتي علاش؟ حيت كاع انا المغاربة، انا براسي نط معاه قلت ليه كيفاش انت اللي كنتي كتمدح وعاش الملك، ودابا ما بين ليلة ونهار سيفتي. قلت لك كنت ماشي سير، والسير ها هو بان اللي طرزناه للدولة الجزائرية باش نصوروا تندوف ولاس فيغاس، دوك الاحياء ما شاء الله شحال واعر اليوم والضواو والديكورات. ما كرهتش نمشي انا ندوز نشوف دوك العالم. شكرا، ميرسي. برافو المخزن، برافو المخابرات الخارجية، برافو عليكم الداخلية والخارجية، ال cinquième bureau، كلشي نتوما برافو عليكم. المفاجاة خويا رضوان، المفاجاة اللي غتجيب السكتة، اللي غتجيب السكتة القلبية للنظام الجزائري هو المغرب اكتشف الغاز، ولا عندنا الغاز و bientôt حنا ولا عندنا، حنا شوف بلا غاز بلا والو فين واصلين، واعرين بحال l'Europe. تحياتي. imagine مع الغاز يوليو يجيو يخدموا عندنا هنايا، هذا حنا تيرشرش. دابا خصنا نقولوا لخونا اللي خرج من الجزائر ما ربنا راه شوف كتعرف انت النظام الجزائري. تحياتي اخويا، خرج اخويا، بركة قمتي بالمهمه، الله يسهل عليك، فهمتي؟ رد بالك حبيبي من الجزائر وخرج، غير خرج الله يرضي عليك، حنا راه باقيين محتاجينك. ومرحبا بك، مرحبا بك خويا، مرحبا. المهم قضيتي المهمة. هادو هما الصحفيين. ودابا شوف، دابا انا نستعرف به، هاد العام خص تعطاه الجائزة الوطنية للصحافة، احسن صحفي استسقائي، journaliste d'investigation، باش تكسب الثقة ديال النظام الجزائري وتمشي لوسط النظام الجزائري. اكثر من هذا، تدخل المخيمات اللي ما كيخرجوش منهم التصاور وتورينا الواقع ويثيقوا فيك الناس. وغادي دار لهم داكشي ديال رأفت الهجان، وغادي وداير live وتعايق فيه خونا الاخر في كذا ولعيبة تا هو شو مسخوط الويدر، واعر واعر خطير خطير. وتيورينا، شوف اش كيورينا. انا تما عرفت الجزائرية، استعرفت به. كيورينا نعم سيدي غير البلاصة ديال السياج، زعما ها انتم راه ما كاين لا مخيمات لا والو، كاين البني، يعني شو ديك الاطروحه كاملة كيفاش ريبها، ما كاينش المخيمات، ما كاين لا مخيمات لا والو، الناس راه بانيه ولكن داكشي مردوم. ها انتم راه شوفوا راه كاينين مدورين عليهم ال grillage. وورانا، شوفوا رديتو البرزومه على واحد راه غادي وشد في واحد الطوموبيله immatriculée ديال الجزائر، ما رديتوش ليها البال نتوما، راه كان غادي وشد على الطوموبيله ديال الجزائر، ها نتوما الترقيم ديال الجزائر. وداك خونا الدمدومه اللي حداه مصيفطه المخابرات الجزائرية، ما دا ما جاب، مدفق تا هو مسكين غادي معاه وتيوريه، تيقول لكم مخيمات العزة والكرامه، وبالعاني تيوريكم داك الشيء الطوب مريب. برافو الراضي الليلي، عميل ممتاز من عملاء المروك، برافو خويا، برافو، انا نستعرف بك اخويا، برافو والله. ولكن هذه راه خدمة ديال سنوات الخوت، خدمة ديال سنوات، لان المخزن باش وجدوا، شوفوا وقتاش وقع عليه الفيلم. حتى راه شحال كنقولوا بالدارجة كنخدموا داكشي بالمهل، كنبنيو الفيلم ونخليو عباد الله الثيق، نثبتوها كذا لعيبات، فهمتي؟ سير حنا كنقولوا بالدارجة داكشي اللي تبغي يدير فخامة الرئيس الجزائري، كنسرحوا عباد الله، كنسرح، سرحوا سرحوهم تا هو، سيروا بشوية عليكم. نعم سيدي، تيقوا، كسب لهم الثقة ديالهم وجا. وشوفوا بالطريقة باش تعرفوا الذكاء، ملي كان غادي تيوريكم باريس، راه داكشي كان مدروس عنده مخدوم، تيوريكم باريس، ها هو هابط في l'escalator، ها هي فرنسا باريس، مطار اورلي، عادي في دولة ديمقراطية، تيتسارى في دولة ديمقراطية. دخل وقتاش غادي يبدا يشوف.